اهلا وسهلا ومرحبا بالمتابعين ديالي في القناة ديالي دري دريبتو. القناة ديالنا الحمد لله وصلت نص مليون، بقى لنا تحدي صغير صغير نون نوصلوا مليون متابع. واو. ما تنساوش اللي دخل يدير abonner، subscribe، يحرك داك الجرس، يحركو مزيان ويدير شي تعليق زوين. انا كيف كتعرفوا اي حاجة اقتنعت بها عجبتني كنبغي نبارطاجيها معكم، كنبغي نشاركها معكم. لذلك فالموضوع ديال اليوم، موضوع ديال الفيديو، هو موضوع مهم ومهم بزاف، موضوع حول الرجوله. الرجولة نيت خصنا نترجلو، فهمتي؟ اصلا لاعبين ناقصين، لا خصنا نترجلو. النصيحة الاولى عندي لكم اربعة النصائح. النصيحة الاولى هو نخرج عيني مزيان، فهمتي؟ خارج عيني، فهمتي؟ داكشي مرجل. النصيحة الثانية هو نحرش صوتي، الصوت زكا. النصيحة الثالثة هو نبومبي la poitrine، فهمتي؟ الرجوله، فهمتي؟ الرجوله poitrine، ماشي بحال الرجوله، فهمتي؟ النصيحة الرابعة هو ما نتفاكش، ما نتزاقلش، واخا نكون انا دايرة كحلة زحله، واخا نكون انا fautif كاع. علال. شنو؟ اش كدير؟ والو، كان كندير فضحتينا مع les abonnés، قطع هادشي. كان نشطب غير في الصاله. شرتي الحوايج؟ شارت الحوايج. طويتيهم؟ طويتهم. وسير بينا طلقنا. واخا بقى لي غير السردين غادي نوجدو باش نديرو الكويرات. ايوا سربي. صافي الدراري، bye bye الرجوله. علال. نعم، هاني جاي هاني جاي.